عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد جيمنج في قناة محمد جيمنج. طبعا اليوم بنلعب مود هذا. طبعا هذه أول مرة ببين صوتي زي كذا، واللي هو المود هذا حق باركور. طبعا أشكركم جدا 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 من أعماق قلبي على هذا 60 هذا 60 مشاهدة على فيديو القرآن ذاك، وهذا 1000 مشاهدة. تخيلوا 1000 مشاهدة بيوم واحد، 1000 مشاهدة، وأنا ذاك اليوم فتحت قناتي مدري قبلها 1000 مشاهدة. أشكركم، هذا القلب لكم بس أنتم بس. أشكركم. تبون جزء ثاني من حق بلوكة بلوكة واحدة لمليون بلوكة، أو تبون جزء ثاني من الباركور ذا؟ مستحيل أسوي بيوم واحد، أو تبونهم اثنين فاكتبونا بالتعليقات. هيا بينا نبدأ. حلو بالباركورات، يعني أفهم الباركورات. طيب والله ما شفته. ما طلعت. روح. معليش، ما دريت إنك تبدي أصوات لطيفة. طبعا أنا ما راح أنجز إلا بس زي كذا والله دايما أحس إني هذه أول مرة أسوي ضحك. أعوذ بالله، والله الصوت سمعتوه أكيد. الصوت والله كأنه صوت الفيلم. اسمه شو أنا بعد مدري والله صوت يكون دي. الو، هل بنت تسوي هذا الصوت؟ والله بن انا اوريك الباركور ذي. حسب اني خلاص خسرت. لا مثلا مين اللي يظن اني بختم هذه مستحيلة ابد. شوف لازم عندي ذاتي انتي كامل. لا انا ان شاء الله اسويها يا رب. شباب ممكن لكم سؤال؟ ممكن سؤال لكم عادي يعني، بس اروح فوق مرة واحدة بس اروح عند شيء انا اقدر اروح له اصلا من زمان، بس اروح له عشان يعني ما نطول عليكم ولا شيء، عشان الفيديو معي قاعد 9 دقايق وكذا. نبي نجي بس كل شوي يعني. لا مو هني والله اقدر اسويها، هذه كلها اقدر اسويها. لا ابى اروح من هناك، مو من هنية. ابى اقعد زي كذا وكذا لهنية، بسويها لهنية. يلا نبدأ. لا قلبي برمي ابى اكتب. موت والله يرحمهم. بس هذا أول ما تشوف أدري يعني بكمل فيه. أنا قاعدة أرجع. لحظة، أنا كنت ريال علق علي حق هذا. والله إني قاعد أحلف لكم إني ضغطت النقل، بس بدون قصد ما ضغطته، ضغطت جهة ثانية. نروح للجهة اللي قلت هذه. اقطوني يا دندوني. ترى اللي يقول أنت غشاش عاد هذه يمدينا نسويها، بس بستعجل. أنا مستعجل عشان وراي شغل هنا. خلوني أصور لكم الفيديو. هذا هو المبدأ. عرفنا وش صاحب الماب أصلا ما يمديه يسويها. إيش أوريكم نقزة ماينكرافت العادية من ذي، بس الارتفاع ذا مستحيل أحد ينقزها. شوفوا مثلا أنا الحين بنقزها
أسوي نفسي بنقصها. شوف ما نقصتها، ما قدرت. فالشي اللي لازم نسويه إحنا ونصلحها، اللي تشوف المساكين ما يقدرون أو يمكن يسوون زيي. بنحط أوبسيديان هنا ما نقدر. آسف، هذا شيء لا يقدر به إلا المعبود اللي يسوي كذا. يلا بس زي كذا يا شباب، كذا وكذا خلاص توكلنا. بس أنا الحين وش ببدأ؟ عشان هذه صعبة، عشان غشيت بالبلوكة أرجع لآخر شيء، وإذا خسرت عاد لو نسيت بلوكة أوبسيديان من ودي. عرفت أنا إذا ما تبغى بلوكة أوبسيديان خلاص راحت. احنا رجعنا ثقيلة من الصعب. طيب ماي ها هو نا اوكي. طبعا اذا عديت زيه بعدي بس الثانية وخلاص يا شباب. توكلنا على الله ولا حول ولا قوة الا بالله، ومع السلامة. أخيرا يلا بنعدي هذه بس الحين. ليش؟ شوفوا هذا الإبداع أنا قاعد أسويه الحين. أو صاحب الماء يعني شوف اليوم الجزء الثاني يقول لي مع السلامة ومع السلامة ومع الله. والله عجبتني الترامبولينة دي، بنقز فيها. اوكي نرجع لقلبكم لأن نعطي لكم. أنا شفتها شفت الدايموند يمديني يكسرها. الله يا شباب متأكد إن في بقاق ثانية. اوكي حسبت إن ما يمديني أرجع إلا إني أعيد أجل وبكمل معاكم. اوكي مثلا ما قدرنا نسويه، ما راح نسوي حلقة ثانية عشان هذه مستحيلة. كل شوي لازم أغش. ومع السلامة، وكان معاكم محمد جيمنج. باي باي.